قدومهم في هذا الحفل العالمي للقراءات من جانب أستاذي الكريم وأبي الكريم وأستاذ التجويد الحاج القاري منظور أحمد صفدر حفظه الله ورعاه، رئيس هذه الجامعة وهذا المسجد. وأخص بالشكر والترحيب الضيف الكريم الذي شرفنا من مصر. لا شك أن رئيس هذه الجامعة الحاج الأستاذ التجويد القاري منظور أحمد صفدر من أجل القراء في هذا البلد بل في كل باكستان، وقد وهبه الله تعالى الصوت الحسن والجميل، والأستاذ هو يقرأ ويجود القرآن لجهات مختلفة من مصرية وحجازية وحسينية وعربية والحد، ولا يكاد يوجد له نظير في هذا الفن. فندعو الله تعالى أن يطيل بقاءه بالصحة والإيمان والعافية لكي يرشدنا في أمر ديننا ودنيانا. وفي النهاية نتقدم بباقات من أظهار الشكر إلى فضيلة القاري الشيخ محمد كامل عبد الحميد حفظه الله تعالى ورعاه، فندعو الله تعالى أن يبارك في حياتكم وعلمكم وعملكم، وأن يكتب تلاوتكم في ميزان حسناتكم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. دون أي تأخير فادعو الشيخ القاري المقري محمد كامل عبد الحميد حفظه الله ورعاه من مصر، لأن المستمعين الكرام مشتاقون اشتياقا بالغا لاستماع تلاوتكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. ما شاء الله. إن القرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. الله يا الله الله وقل رب أدخلني مدخل صدق وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. जबरदस्त وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني منك سلطانا نصيرا. الله أحسنت وأجملت. وقل يا
वाह क्या बात وننزل من القرآن ما هو شفاء ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته وإذا
فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سبحان الله. إلا ونيسرك لليسرى نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح خمسة. إن هذا في الصحف الأولى إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق يا أكرم الخلق من أنول به سواك عنده بالحديث العالي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير ولم يهديك رسول الله جاءك ولم يهديك رسول الله جاءك إذا الكريم تجلى باسمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق جزاك الله أحسن.